السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسالة من شاب سوري، وأنا متأكد إنه كل السوريين بيوافقوني على هاي الرسالة، لكل دول الجوار طبعا، كل دول الجوار. في مجال تحلوا عننا؟ يعني مش منطق، مش منطق. يعني انت لبناني ولا انت مصري ولا انت عراقي، انت شو الك تيجي تقول انه رئيس احمد الشرع مش مناسب لسوريا؟ ما دام كل السوريين موافقين عليه ومنتخبينه وحابينه، انتو شو دخلكم؟ انتو شو دخلكم؟ وين المنطق؟ كل واحد يدير باله على رئيسه، كل واحد يدير باله على منطقته. وين رايحين انتو؟ سوريا هاي يا عمي، تعرف دبر راسه، ما فيش داعي انتو تيجوا. حلوا عننا يا اخي، حلوا عننا، خلينا نعرف نعيش. ايه العامل هاي كل يوم يطلع لك واحد، وبعدين معكم يا جماعة الخير، حلوا عننا عاد، بدنا نعرف نعيش. ايه كل شوي واحد بيطلع لك الرئيس أحمد الشرع غير مناسب لسوريا، الرئيس أحمد الشرع غير مؤهل. هو اللي عندكم مؤهلين يعني؟ طيب انتبهوا على اللي عندكم، ديروا بالكم على اللي عندكم، بعدين معكم.